بدهم يذبحوني يا ماما. بعيد الشر يا أمي، بعيد الشر. ما لا والله يا أمي مش بعيد الشر، بعيد الأضحى. ما.